أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود، فرعون وثمود، بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ولكل وجهة هو موليها، فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، يأتي بكم الله جميعا، يأتي بكم الله جميعا، يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم، وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون، وإن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون، فإذا هم جميع لدينا محضرون، فإذا هم جميع لدينا محضرون.
محضرون فإذا هم جميع لدينا محضرون فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي واتوني مسلمين وإن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون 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 اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وهو السميع العليم بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وهو السميع العليم أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وغامة ومن كل عين لامة أعيذك بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يحوج فيها ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار شر الأخطار شر الأمراض
على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل فقل أفلا تتقون. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ألم تر أن الله يجزي سحابا ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل كل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا من النار قالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار وما من إله إلا الله الواحد القهار
إلا الله الواحد القهار وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن أوحي إلي إلا أنما أنا نذير مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعتدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادتك ويسبحونه وله يسجدون إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادتك
عبادته ويسبحونه وله يسجدون وله يسجدون وله يسجدون وله يسجدون وله يسجدون ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال فسجد الملائكة كلهم أجمعون فسجد الملائكة كلهم أجمعون سجد الملائكة كلهم أجمعون فسجد الملائكة كلهم أجمعون فسجد الملائكة كلهم أجمعون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون والملائكة وهم لا يستكبرون سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون لآيات لقوم يعقلون
خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون ثم الذين كفروا بربهم يعدلون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون فبأي حديث بعده حسدنا على التصدق والإحسان اللهم أبطل حسدنا على الإنفاق والسخاء والعطاء اللهم أبطل حسدنا على حب اليتامى والفقراء والمساكين اللهم أبطل حسدنا على حب الفقراء واليتامى والمساكين اللهم أبطل حسدا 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 على التصدق والإحسان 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 اللهم أبطل حسدا على الإنفاق والسخاء والعطاء اللهم أبطل حسدا على التصدق والإحسان اللهم أبطل حسدا على الصلاة والقيام والصيام اللهم أبطل حسدا على قراءة القرآن اللهم أبطل حسدا على قراءة القرآن
اللهم أبطل حسدا على قراءة القرآن، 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 اللهم أبطل حسدا على التصدق والإحسان، اللهم أبطل حسدا على الإنفاق والسخاء والعطاء، اللهم أبطل حسدا على التصدق والإحسان، اللهم أبطل كل عين حاسدا، اللهم أخرج كل عين حاسدا، اللهم أزل أذى وضرر وضر كل عين حاسدا، اللهم أبطل كل عين حاسدا، اللهم أخرج كل عين حاسدا، اللهم أزل أذى وضرر وضر كل عين حاسدا، اللهم أخرج كل عين حاسدا نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله، بسم الله تبطل كل عين، تخرج كل عين، تزول كل عين، تطفأ كل عين حاسدة نظرت وما ذكرت، نظرت وما بركت، نظرت وما كبرت، نظرت وما قالت ما شاء الله، نظرت وما قالت تبارك الله، اللهم اخرج حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم اطفئ حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اخرج حرها وابرد حرها وأزل أذاها وضررها وضرها وشرها، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، منهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، بسم الله يبطل كل حسد عظيم من حية أصابها في جمالها، بسم الله يبطل كل حسد عظيم من جنية أصابها في جمالها، بسم الله يبطل كل حسد عظيم من حية أصابها في شعرها، أسقط شعرها، أصابها في شعرها، أسقط شعرها، أصابها في شعرها، أسقط شعرها، صابها في شعرها، أسقط شعرها، صابها في شعرها، أسقط شعرها، صابها في شعرها، أسقط شعرها، أصابها في شعرها، أصابها في جمال شعرها، اللهم اخرج حر كل عين، اللهم اخرج حر كل عين، اللهم ابطل حر كل عين، اللهم اخرج حر كل عين، اللهم ازل اذى وضرر وضر كل عين، بسم الله الواحد الاحد يخرج كل عين وحسد، تبطل كل عين وحسد، اللهم اخرج حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اطفئ حرها،
اللهم أبرد حرنا، اللهم أزل أذانا وضررها وشرها، اللهم أخرج حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. اللهم أبطل أثر كل عين حاسدة من الجن أصابتها في جمال شعرها، صابتها في طول شعرها، صابتها في لون شعرها، صابتها في نعومة شعرها، صابتها في عذوبة شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في لون شعرها، صابتها في شكل شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في لون شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في لون شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في شكل شعرها، صابتها في جمال شعرها، صابتها في لون شعرها، أسقطت الشعر، أسقطت الشعر، أسقطت الشعر، أسقطت الشعر، أسقطت الشعر، غيرت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، شوهت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، سوادت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، سوادت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، سوادت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، سوادت جمال الشعر، غيرت جمال الشعر، بدلت جمال الشعر، شوهت جمال الشعر، سودت جمال الشعر، صابت في جمال الشعر، غيرت جمال الشعر. بسم الله تبطل كل عين في الجمال، تبطل كل عين في الجمال، تخرج كل عين في الجمال، تبطل كل عين في الجمال، تخرج كل عين في الجمال، تزول كل عين في الجمال، تبطل كل عين في الجمال، تخرج كل عين في الجمال، تزول كل عين في الجمال، تطفأ كل عين في الجمال، قوية في الجمال، حارة في الجمال، أصابت في الجمال، غيرت الجمال، بدلت الجمال، شوهت الجمال. اللهم أبطل كل عين في الجمال، أخرج كل عين في الجمال. اللهم أخرج حرها، اللهم أبرد حرها، اللهم أخرج حرها، وأزل أذاها وضررها وشرها. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله تبطل كل عين، بسم الله تخرج كل عين،
الله تزول كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت اللهم أبطل كل عين أصابتها في دين ابنتها في علم ابنتها في أدب ابنتها في صلاح ابنتها في دين ابنتها في علم ابنتها في أدب ابنتها في صلاح ابنتها تبطل كل عين غادرة تبطل كل عين فاجرة تبطل كل عين حارة تبطل كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله تبطل كل عين اللهم أبطل حسنا على المحبة بين الأم وابنتها اللهم أبطل حسدا على المودة بين الأم وابنتها اللهم أبطل حسدا على الألفة بين الأم وابنتها اللهم أبطل حسدا على المحبة بين الأم وابنتها على المودة بين الأم وابنتها على الألفة بين الأم وابنتها على الأم وابنتها على المحبة بين الأم وابنتها اللهم اخرج حرها اللهم أزل أذاها أزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها اللهم أزل أذاها وضرها وشرها اللهم أخرج حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وأزل أذاها وضررها وشرها أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا اللهم أبطل عين الإنس والجان اللهم أبطل عين الإنس والجان اللهم أخرج عين الإنس والجان اللهم أزل أذى وضرر وضر أعين الإنس والجان بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين من الإنس والجان نظرت وما ذكرت نظرت وما بركت نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله اللهم أخرج حرها اللهم أبرد حرها اللهم أزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها اللهم أبرد حرها اللهم أزل أذاها وضررها وشرها بسم الله اللهم عليك بكل حية ظالمة بسم الله اللهم أهلك كل حية ظالمة بسم الله اللهم أحرق كل حية ظالمة بسم الله
الله. اللهم دمر كل حية ظالمة، اللهم عذب كل حية ظالمة، اللهم أهلك كل حية ظالمة، اللهم أحرق كل حية ظالمة، اللهم دمر كل حية ظالمة، عذب كل حية ظالمة، أهلك كل حية ظالمة، أحرق كل حية ظالمة، اللهم أهلك كل حية ظالمة. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، يذوقوا العذاب، يذوقوا العذاب، عذاب، عذاب. بسم الله وبأمر الله تحرق كل حية، تهلك كل حية، تدمر كل حية، تعذب كل حية. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب. ضاعف لها النار والعذاب، واجعل من فوقها نارا وعذاب، واجعل من تحتها نارا وعذاب، نارا وعذاب، نارا وعذاب، نارا وعذاب، نارا وعذاب. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها، بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. ربنا وآتهم ضعفين من العذاب، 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 ضعفين من العذاب، ربنا وآتهم ضعفين من العذاب، والعنهم لعنا كبيرا، عنهم لعنة كثيرة. أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله، ويلعنهم اللاعنون. عليك بكل حية خذ قوتها، اللهم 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 خذ قوتها. بسم الله تحرق كل حية حاسدة في الجمال، بسم الله تحرق كل حية حاسدة في الدين،
تحرق كل حية حاسدة في الشعر، تحرق كل حية حاسدة في الجمال، تحرق كل حية حاسدة في صلاح الإبنة، تحرق كل حية حاسدة في أدب الإبنة، تحرق كل حية حاسدة في علم الإبنة، تحرق كل حية حاسدة في الدين، في الدين، في الدين، في الدين، تحرق كل حية حاسدة في الدين، في الدين، اللهم احرق كل حية حاسدة في الدين، اللهم اهلك كل حية حاسدة في الدين، اللهم عذب كل حية حاسدة في الدين، اللهم دمر كل حية حاسدة في الدين، اللهم اهلك كل حية حاسدة في الدين، اللهم احرق كل حية حاسدة في الدين، اللهم عليك بكل حية حاسدة في الدين، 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 في الدين، في الدين، اللهم أطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، اللهم أطل حسدا على الاستقامة والالتزام، اللهم أطل حسدا على الصلاة والصيام وقراءة القرآن، اللهم أطل كل عين حاسدة، أخرج كل عين حاسدة، أطل كل عين حاسدة، أزل أذى وضرر وضر كل عين حاسدة، بسم الله تبطل كل عين حاسدة، تخرج كل عين حاسدة، تزول كل عين حاسدة، تبطل كل عين حاسدة، تخرج كل عين حاسدة، تزول كل عين حاسدة، قوية حاسدة، في الجمال حاسدة، في الدين حاسدة، في الصلاح حاسدة، اللهم اخرج حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم أزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها، أزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها، اللهم أخرج حرها وأبطل حرها وأطفئ حرها وأزل أذاها وضررها وشرها، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، أم زاغت عنهم الأبصار فرجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وحفظناها من كل شيطان رجيم، لا إله إلا الله وما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، وحسبنا الله ونعم الوكيل، وربنا نعم المولى ونعم النصير، اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا مجيب دعوة المضطرين، اشف اللهم يا رب مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا يا رب العالمين، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك شفاء لا يغادر سقما ولا انقيدا ولا ضرا ولا ضررا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما، ha ha.
ايش فيك راسك؟ انا كنت مني بساعتي هذيك كنت مني. شنو؟ شنو؟ هلكناك في صحتك. شو ما عليك تقولي هكا؟ كنحبوك. احنا هلكناك في صحتك. شو ما عليك؟ تأتي بينا الظن. احنا هلكناك في صحتك. خاصك تخرجي. تخرجي تهناي. عافيني نمشي. طيري سهلة. حاجة مصعبة. والله سيدي هادشي مصعب. والله لا سهل بالله. فكرتي في شي حل ولا مازال؟ خرجي بشي قرار. بقى ما قررتيش تسدي هذا الفيلم هذا وتنتهي هذه القصه هذه؟ شو الحل اللي راك واصله لها؟ مازال ما ضربتك هذه الحصه هذه ما زدتش عليك يدي. نوضها على العصر.